السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. عواشركم مبروكه. اليوم غادي نقدم معكم واحد الحلوة كتجي روعه روعه البنات، غزاله. ايوا اجي نوريكم المقادير. عندي هنا 250 غرام ديال الزبدة، وهنا كاس ديال السكر، وغادي نزيد واحد كاس الا ربع. دابا عندي هنا جوج كيسان الا ربع ديال السكر. هانتوما البنات دابا زدت الكاس الا ربع، حيت ما كنبغيش الحلوة تجينا بزاف حلوة. نتوما الا بغيتو تكثروا السكر كل واحد على حساب الذوق ديالو. ايوا دابا نخلط هذا السكر مع الزبدة مزيان، ونديرو شوية د الملحة. درت جوج شاشيات ديال الارزه ديال الفاني، ودابا غادي نخلط الزبدة مع السكر مزيان. هانتوما البنات دابا غادي ننزل بعض ديال قطع ديال الفرماج، كتجي منه هاد الحلوة زوينة مع الفرماج. دابا نخلطها مزيان، نزيدو الزيت. غندير البنات 3 ديال البيضات، عاد نديرو الزيت 3 ديال البيضات. دابا نديرو الزيت ديالنا. علاش سبقنا البيضة البنات؟ باش داك السكر الا كاين شي حبيبات كيفسخوا مع البيض. ودابا حتى الزيت غادي نديرو 2 كيسان الا ربع، كيف السكر كيف الزيت. هانتوما دابا نزيدو الزيت ديالنا 2 كيسان الا ربع. نخلطوها مزيان حتى تولي معنا pommade. صافي دابا خلطناها. دابا نديرو الدقيق، دقيق مغربل البنات، غربلتو، ونزيد معاه واحد الكاس قل ربع اللي عندي هنا ديال مايزينا. نتوما ديروا كاس كامل، انا هذا اللي متوفر عندي درتو. ونبقى نزيدو الطحين شوية بشوية حتى تعجن معنا، نجمعوا العجينة ديالنا، ما نخليوهاش تجي قاصحة البنات. ونخلطو ونشوفو عيننا ميزاننا. هاد العجينة يمكن لك تخرجي منها 4 ديال الاشكال، ولكن انا غادي ندير به غير جوج. نتوما الا بغيتو تشكلوا به 4 ديال الاشكال شكلوا به، تقطعوا العجينة على 4 وتشكلوها. حتى هانتوما كي كندير غير بالاصابع ديالي، كنعجنهاش غير بالاصابع البنات باش تجينا الحلوة ديالنا مزيانه. كتجي لنا البنات هاد الحلوة زوينة، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. ما تنسونيش بواحد اشتراك و like، ما تنساوش ال like البنات، ديروني لي لايكات، like غير بالتشجيع البنات باش يطلع لينا يشوفوه ناس اخرين. ايوا نتوما معايا غادي نجمع العجينة ديالي نرجع معكم. نسيت البنات نديرو هالزه الحمراء، ما نديروهاش كاملة، نخلي منها شوية، نديرو شي وحده كاملة نخليو شوية، غير واحد شوية وصافي. ايوا نعجنو تنجمعو مزيان. هانتوما البنات دابا جمعتها، دابا غنقسمها على جوج. هادشي غنخليوه نديروه شوية كبير وهذا صغير. هذا غادي تزيدو فيه البنات، ندير فيه flan vanille. هانتوما عنده بغى يدير فيه كاوكاو مطحون، ولا بسكويت ولا جوز الهند، تحمروه شوية وتزيدوه فيها. المهم نتوما والذوق ديالكم، انا درت غير هاد الفلان. دابا غندير ونزيد الدقيق حيت ما زدت، خصني عاد نزيد فيها، مازال ما تجمعاتش نيشان. نتوما معايا غنجمعو غير بالاصابع ديالنا، ما نقصحوهاش باش ما تجيش العجينة ديالنا كتقطع لينا. نتوما البنات دابا هادي جمعتها درتها في ال film alimentaire. هادي غادي نديروها واحد ال sachet ديال الكاكاو. نتوما البنات ديروها الكاكاو. انا درت العجينة غير قسمت غير شوية، نتوما ديروا على حساب اللي بغيتو. نبقى دابا ندخل فيها هاد الشكلاط كاملة. كتجي زوينة البنات. نتوما البنات دابا درت فيها شوية نسكافيه، درتو شوية في الماء وغادي نزيدو فيها. نتوما الا عندكم هذيك ال vanille ديال القهوة ولا اللي بغيتو تدخلوا فيه يجي زوين. نزيد شوية الطحين ونجمعها البنات، بقاو معايا. الشكل ديالها البنات دابا نديروه في الميكان في السلوفان، خليوها ترتاح معنا. غادي نشكلو هذيك الاولى. وانتم معنا البنات. صافي البنات دابا غادي نشكلو الحلوة ديالنا، غادي نديروهم كويرات كاملين ونحطوهم. دابا البنات غادي نديروهم هكا طوالين، نحطوهم في الصينية ديالنا. هانتوما البنات دابا غنديروهم في الصفار ديال البيض. نديرهم في لوز effilé ولا كاوكاو effilé اللي كاين، ونحطوها في الصينية. البنات بقاو معايا حتى نكمل كلشي ان شاء الله. هانتوما البنات دابا كنتقبوهم هكا في الوسط ونعاودوهم هكا بالصبع ديالنا باش نديروه الحفرة فين نديرو ال confiture. نتوما باش نديرو فيها ال confiture، جينا ال confiture في الوسط. وانتم معايا حتى نطيبها ان شاء الله. الفرن كيكون سخون ومن بعد نقصوه نخليوه على المهل ونطيبو الحلوة ديالنا. ثم هاد النص غادي نديروه الهلال، هاكا نقصو نديروهاش رقيقه البنات، نديروها شوية عليها. هانتوما البنات كنديرو هكا بالكاس، ما عنديش الهلال الرشم ديال الهلال كنديرو غير بالكاس. ندير غير الكاس البنات، صوبها شوية وندير بها نكمل. هانتوما البنات، ندورو هكا، نديروها حليبلات، ندير هكا مربع ونقطعها. ايوا هانتوما البنات، نعمر هكا في الصينية، بقاو معايا. هانتوما البنات، دابا هادي طابت، غنزينوها بالمربى، كنعمروها ديك الحفرة اللي درناها. ما ديوش البنات على الصوت ديالي، راني مريضه شوية. عمرتو في الميكا باش هانتوما البنات نعمر حتى نكمل ونرجع معاكم. هانتوما البنات، كي جات الحلوة ديالنا، عمرناها بال confiture. ال confiture البنات نديرو ال confiture القد اللي غادي قدنا. انا درت نص كاس ديال ال confiture، ودرت فيه 3 المعالق ديال السكر، وخليتهم يطبخوا مزيان حتى معاكم هكاك 10 دقائق. زيدوا فيه شوية ديال الماء، واحد 2 معالق ديال الماء، خليهم يطبخوا. ومنين غيطبخوا غادي نعمرهم في الحلوة ديالنا، ما كتسيحش معنا البنات، كيجي ال confiture ديالو ما كيسيحش، غير يبرد. هانتوما غير يبرد ما يسيح ما والو. انا عاد ما بردش، يعني يبرد ما كيبقاش يسيح معاكم. ايوا نتمنى الحلوة ديالي تعجبكم، ما تنساونيش بواحد ال like البنات، ومازال معاد ما كملتش معاكم حلوة اخرى. هانتوما البنات الحلوة ديالي كملتها. هانتوما هذه ديال الهلال، درتها في الشكلاط بيضاء، وزوقتها شوية ديال الشكلاط بيضاء والكحله، خلطتهم وزوقتها بها. وهذه اللي درت فيها الكاكاو ونيسكافيه، حتى هي درتها في الشكلاط وزوقتها في الشكلاط البيضاء. هانتوما ما شاركتش معاكم، نسيت البنات حتى كملت عاد فكرت. ايوا هذه راه شفتوها درتها معاكم. وهذه دابا هذه البنات غير بواحد العجينة درت منها 3 ديال الشكولات، 3 اشكال ديال واحد العجينة وصافي. ايوا نتوما البنات ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي والحلوه ديالي، ما تنساونيش بواحد ال like واشتراك فضلا وليس امرا البنات. ايوا المشاهدين ديالي العزاز، عيدكم مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بما ما تمنيتو. ايوا بسلام عليكم مع فيديو اخر ان شاء الله يا ربي.